واش الاخوان، نتمنى تكونوا بخير. من اكثر المحتويات اللي تتشاف في يوتيوب هي دوك اللي كيهزوا ميكروفون، تيبقى يوقفوا على بنادم تيبقى يسولوه شي اسئلة غريبه، بحال مثلا كيقول ليه الا كان ولدك ميت بحال دير معاه، الا كنتي مراتك تخونك، دوك الاسئلة اللي ما طيح حتى شي واحد. ومن اشهر الاشخاص اللي كيديروا هذا الشيء في المغرب واحد خونا سميتو غسان. غسان هو كان في كوميديا شحال هادي، ما صدقتش ليه، خرج من الكوميديا، خرج كاع من ال domaine كامل، ما بقاش كيدير لا عروض لا حتى شي لعبه، حيت داكشي ما صدقش ليه. خونا كوميدي فاشل شوية، ولا ويدير فيها كوميدي ديال الشارع، كيوقف على بنادم، يقدر يكون باك، يقدر يكون امك، خالتك، المهم اختك، اش كاين، لاباس بخير، كيدخلوا بحال الدخلات ولا كيدخلوا منيشان. نسولك واحد السؤال عمو، كيقول لي شنو، كيقول لي شي سؤال ما يطيحش على بال. والمشكلة حتى فاش كيبغيو يجاوبوا شي اجابه منطقية، واخا الاسئلة كتكون غبية، كيحاول يضغط عليهم باش يخرج منهم يردهم ضحكه. يعني من الاخر خونا كيبغي يرد من بنادم ضحك. واش تعرفوا ميكروب اكثر من هادشي؟ حتى دوك الناس اللي كيختاروا بالطب كلهم ناس كبار في السن ولا صغار بزاف، ولا كيكونوا شي واحد باينة فيه مسكين عوب جاي يمشي دوار ولا شي حاجة ما عارف والو، جاي من الاطلس، شي بلاصة غابره ما فاهم كاع التمكريب هذا، ماشي زعما ما فاهم زعما مكلخ، كاين التمكريب راه ما فاهموش اي واحد. خصك تكون ولد كازا ولا ولد شي بلاصة تماك باش تفهم هاد النوع ديال البشر، تكون عقلك موسخ ديال بصح ماشي نيه. هو كيمشي عند دوك الناس نيه وكيبقى يضحك عليهم، واش كاع كتكمل هي دوك اللي خوتنا اللي كيكونوا اللور كاش كيضربوه شي كذا، هو مزيان ليه بحال هكا، يعني داكشي كيرد الناس ضحكه باش يطلع المحتوى. كيطلع ال tendance دابا حاليا في النهار الثاني ديال العيد هو الاول في ال tendance، كيضحك على عباد الله. هادشي ما كنظنش كاع خص يكون قانون، توقف على بنادم ما قاريش ولا شي plan تبقى ترد منه ضحكه، هادشي كيسخط. خونا هذا خصو يتشد ولا شي لعبه ولا يسينيالي ولا شي حاجة بحال هكا، لانه ميكروب ديال بصح. وباش وحتى دوك الناس اللي كيضحكوا زعما اللي كيشوفوا هاد الفيديوهات كاين شاط كيقول لك what the fuck شو هذا كيدير وكذا، راه انت تقدر يوقع لك بحال هكا، يوقف عليك يسولك شي اسئلة غريبة غتلف. اصلا غير واحد يوقف عليك بميكروفون وكاميرا وانت ما معولش راه غادي تلف، وغتقول شي اجابات اللي ربما كاع مش دوك الاجابات اللي باغي تقولها بقوة الخلع. خوك تخلع كيقول شي اجابه كاع ما كايناش، وكتندم ولا ما تندمش يسوقوا هو. المهم هو اذا عطاك ضحكه ويطلع بك المشاهدات، انت ما غتبغيهاش لراسك، سوا ما خصكش تبغيها حتى واحد، بالاخص الناس الكبار ولا الناس اللي نيه مساكن كيجي كيضحك عليهم هذا الميكروب هذا. نتمناو الناس يعيقوا بهذا الشيء، ما يبقاش يشجع بحال هذا الملاوي هذا يسينيالو هذا الشيء. راه même سالي مرة غندير تويتش غنطلع عليه ونجمع الناس سينيالو الملاوي، لان صراحة خصنا نديرو شي groupe ديال ال signal، نرجعو دوك جروبات ال signal عاوتاني هي 2018، وحيد عليا بحال المكاريب هادو. 2018 كان الويب نقي شوية على دابا ولا غادي كيتوسخ. ها شوف تي في دابا، شوف تي في ولاو بزاف ديال شوف تيفيات، ولا كلشي باغي يقلد شوف تي في، كلشي باغي يولي ميكروب. تخيل معايا ناعس كتفيق تلقى مغرب كلشي باغي يولي ميكروب. هادشي اللي كاين في الفيديو، ما تنساوش like subscribe، تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله يكون على شي ميكروب اخر غالبا.